بتعيبه جيبته. هلا بتعيبه جيبته. تمام. اكيد بتعيبه جيبته، بس يعني مو بس الجيبه لحالها اللي هي سبب يعني. يعني مثلا انا بشوف انه الرجال بتعيبه جيبته، كمان اخلاقه. يعني مثلا هلا خليه يكون كثير غني بس انه بخيل او مو حلو او مثلا نقاء نكدي، هدول كلهم عيوب يعني، ما وقفت على الجيبه بس. طيب انت يعني اذا اخترتي تم يعني تخييرك بين شخصين، واحد انه معه مصاري واحد ما معه، مين بتختار؟ بتختاري اللي معه حتى لو ما كان كثير تعامله حلو هيك؟ لا. او ما كان حلو لا مثلا؟ مو لهالدرجه يعني انه انا ممكن اختار واحد بس لانه معه مصاري بس هو ما عنده اخلاق. بس هن البنات يعني اغلب البنات هيك يعني بدوروا هذا الشيء، مدري ليه. هلا okay يمكن لانه الوضع، بالنسبة للوضع انه هلا الوحدة صار بدها بس مصاري، انه okay هو يكون عنده مصاري، ما بيهمني اذا بيكون نسونجي او عم بيخونني او كل يوم بيطلع ما بيهم، ما بيهم، انا okay ما عليه.